Malgré géraw la partie parce que كانوا يلحقوا خطره في ال 20 دقيقة الاخرين، الجول تاعنا ما لحقوش pratiquement trois fois ولا. ضعيف المنافس. ضعيف، c'est pour ça قلت لك géraوها بالعقل بالقصره. ولكن كان نوليو نديروا analyse تاع صح les buts، est-ce que خدمناهم؟ كاينه خدمة في les buts؟ ما كاش. ال premier but سيرينيرا. Oui، premier but de droite centrale، طلع في السماء، خلوطه، جات ضرب دخلت. حبيت نقول لك ماشي خدمة contre une équipe très faible، parce que une équipe très faible واش تحكم؟ تجري لهم البالون، واحد يجي منا يدخل في الوسط غير يعطي، حط له marqué، حاجة قصره parce que faible هذه. وال deuxième but كيف كيف، deuxième but c'est un centre، سوداني جاي ضرب la droite، قاستو في la gauche ودخلت. دخلت، يعني ماشي مخدومين les buts. ماشي مخدومين contre une équipe faible، mais واش l'essentiel qu'ils ont géré ال match. Mais انا j'aurais aimé match كيما هذا plus que facile، كنا تكلمنا عليه من قبل. صح. كاين الناس اللي يقول لكم مقابله، bon الله يهديهم هذوك، على بالنا اش يقولوا. مقابله تبقى ماتش. إيه، mais احنا على بالنا اش يقولوا، الله يهديهم، خاطرش ما راح يربحوا. علاش يقولوا بصح؟ ما يربحوا والو، ما يعطيهم والو، يقعدوا غير يقولوا برك، ما يربحوا والو، فهمت؟ علاه تما ماتش كيما هذا تلعب دمو بن دبكه، match facile. دخل بن دبكه. واش دخل؟ خليه يخمس، خليه يخمس مع الغاشي، واش دار مسكين؟ انا قبل هذا، قبل بن دبكه، ماذا بيا نهضر على التشكيلة الاساسية اللي دخلت. خداو لك الراي، قلت ما لازمش يلعب فغولي، ما لعبش فغولي. لا لا، ماشي la logique تقول يا رضوان c'est كاساسيه. ما يدخلش كاساسي parce que ال football يقول هكذا، ماشي انا نقول هكذا. سقسي اي واحد في ال football في العالم يقول لك ما يدخلش titulaire. بصح اليوم مواقع التواصل الاجتماعي بزاف كيعلنوا على التشكيلة، قال لك والله راهم يتبعوا في علي بن شيخ، كي قال ما لازمش يلعب فغولي ما لعبوش. Non، parce que انايا je dis les choses honnêtement. كي نقول لك هذا ما يلزمش يلعب، ماشي parce que ما نحبوش ولا parce que واحد اخر يخدم معاه، صحافي يخدم معاه، لا، خاطيني انا هادو. هذا لازم يدخل يلعب، يدخل parce que je vois ال football. هذا فغولي pour moi il faut qu'il يكون remplaçant، وغدوه كي يجي محرز لازم يكون remplaçant، خاطرش كاين محرز à droite، براهيمي، عندك غزال، بودبوز اللي شفتو لعب à l'aise اليوم يمشي. Même غزال، حتى غزال بدا مباراة مقبوله. اليوم te montre بلي joue facilement هاد الزوج هادو. Donc كيف prochain match يدخل titulaire، هادي علاش حبيت نقول. Mais انا نتمنى له يولي meilleur de sa forme، يولي titulaire. جيب لنا le plus. بالنسبه، تفضل. هي مجموعه، يعني le plus en forme يدخل. هو اللي يلعب. والباقي يقعد remplaçant كي يكون. Au contraire تعاون هذه المجموعة كي يكون يعني هناك عدل في المجموعة هذيك، الناس تخدم باش تحسن، voilà، باش تحسن. Y a pas ni l'ancienneté ni priorité، y a le terrain، y a le terrain، والمجموعة لصالح المجموعة هي اللي تؤدي النتيجه، لان les individualités ils feront jamais، ما يديروش نتيجة les individualités كون ما تكونش عندك un groupe soudé ومجموعة يعني مسوديه يخدموا لصالح الفريق كامل، ما تكونش عندنا نتيجة خاصة في افريقيا. لازم تكون la concurrence، اسمح لي، parce que هاد السمانه منذ يومين اظن كان هاني سفيان تكلم الى Jeune Afrique، تكلم على الفريق الوطني وقال، استعرف باللي من الصعب جدا باش انا ندي مكانتي مع la ligne d'attaque actuelle. Surtout avec un attaquant كيما سليماني. علي واش قال لك؟ قال لك شفنا غزال وبودبوز يلعبوا à l'aise. Il est vrai que c'est des jeunes talents، mais ils sont victimes de la concurrence directe de براهيمي، de محرز. غدوه كي يولي لك براهيمي ومحرز، هاد les joueurs automatiquement يلقاو روحهم في ال banc. Voilà. بصح اسمح لي، في ال football il faut pas نكونوا fixes. انا شوف هكذا football، ربما راني غلط mais رايي نمدو. غدوه عندك محرز à droite، براهيمي à gauche، سليماني en pointe، غزالي peut يلعب milieu قدام محرز. بودبوز. En axial peut jouer. بودبوز ايضا. كيفاش انت les milieux اليوم؟ في بلاصة فغولي يلعب، بلاصة فغولي. وشنو؟ في بلاصة ما يلعب كيما قلت لي يدخل par فغولي ال dernier match اللي فات، ماشي هذا، لعب قدام محرز. لعب، oui. إيه، هذاك هو الدور تاع تما يكون غزال. خاطرش غزال علاه يعرف يدريبلي، يعرف يمشي بالون. عنده une vision de jeu. يدخل à droite كيما حرز يدخل à gauche، ils peuvent se permettre، فهمني كيفاش؟ mais حنا نقعدوا في مجاني وطايدر. راك شفت، normalement مجاني وطايدر لو كان جا مستوى، كان جا مستوى تاعهم عالي، كان جا مستوى تاعهم وحدهم يحكموا هذيك les échelles هذيك، يدوروهم كي يدوروهم، مشي مشي مشي. صح. فهمني كيفاش؟ يعني تعتبروا بلي ال milieu مازال مشكل. Concurrence، ال milieu ما فيهش la concurrence. وبالنسبه للوسط الدفاعي، يقولوا بلي حتى اليوم شفنا ويقدروا يدخلوا الناس وشل بالمستوى. كيف كيف، عندنا problème في l'axe central وعندنا problème au milieu terrain. Milieu terrain. Même côté droit، mais واش عليه ال côté droit ينجم كي يكون عندك axe central صحيح و milieu terrain يلعب، تنجم تكوفري l'arrière latéral droit كي يطلع، كي يكون ناقص شويه تنجم تكوفري تخدم. Sinon ال milieu. Mais كي يكون l'axe ضعيف وال milieu ضعيف، كاش تكوفري؟ تكوفري روحك، تكوفري هذا. صح. صالح بن عبود، شفنا كثير من التعليقات اليوم على عدم مشاركة، كما قال علي بن شيخ، دخول بن دبكه presque يخمس، دخل في دقيقه، لعب دقيقه الى و4 ثواني. Il a touché un ballon. Un seul ballon. Un seul ballon هكذا برك جاتو. انا نظن باللي مباراه كيما هذه ما توشاش. قاس في الشكاكه تاعو تك راحت خلاص في. Est-ce que c'est pas normal؟ Est-ce que c'est normal que des jeunes كيما هادو ندخلوهم؟ بالك on peut les briser. انا نقول c'est déplorable parce que c'est-à-dire la rentrée تاعو، elle obéit à quoi؟ Est-ce que c'est stratégique؟ Est-ce que c'est technique؟ Est-ce que c'est tactique؟ À quoi bon faire jouer un joueur 1 minute et 4 secondes dans le temps additionnel؟ واش ما عندها حتى معنى، حتى معنى. انا كنت نتمنى مقابله مثل هذه، يعني فريق متواضع، المنافس متواضع، نشوفوا هاد اللاعبين اللي حابين نشوفوهم احنا في الفريق الوطني وما همش كثير، هم قلال. كي تجي تشوف شحال عندنا من لاعب محلي راه يلعب ينشط في الفريق الوطني، هذا في غياب الكوادر واللاعبين اللي يلعبوا في اعلى مستوى. واحد كما بن دبكه انا كنت حاب نشوفه مثلا في الشوط الثاني، يلعب الشوط الثاني كامل باش نعرف نقيموا. كما قال عليه au moins 20 minutes. Au moins 20 minutes à la limite، mais ماشي دقيقه و4 ثواني. Peut-être c'est un message تاعها واش يسوى اللاعب المحلي. لا. Tout est possible. واش يسوى اللاعب، فهمتي؟ لا، هي عليه ماشي مليحه للاعب. انا j'aurais aimé ما يلعبش، ما دخلوش يا اخي، ما دخلوش، خير من دخلوا 20 secondes. C'est un jeune joueur هذاك. كيما قال رضوان قبل، كيما قاعدين نشوفوا في الماتش، رضوان قال لك كلمه، قال لك يدخل يا le geste. باش تسجل له les alloues une sélection. Une sélection. Parce que تحسبها. تحسب موش مليح. C'est le seul peut-être avantage. رشيد، موش مليح le geste هذا اللاعب. Absolument، moi je tout. هذا اللاعب هذا شغل كل واحد دخلته وخرجته. رشيد، رشيد، oui، une sélection pour une sélection، je préfère اللعب. علاش نجيب؟ انا في les mathématiques ندير له sélection باش يحسبوا هذو quelque part في l'ancienneté ولا non؟ انا parlons football، لاعب نحطوه يلعب باش نشوفوا واش يسوى واش. هي تقدر تساعدو من ناحيه لو يتنقل الى الخارج، يبقى انه لاعب دولي، c'est un international، كي ما تلعبش. يشوفوا الناس تبع بلي لاعب دولي، صح، جيب لي les images واش يلعب، يشوف بلي لعب دقيقه. عليك. هو شوف، انا نظن c'est une erreur de leur part على حسب رايي. الطاقم الفني يعني. اه، كي دخلوا في الطاقم الفني، l'erreur de leur part، دخل واحد 3 minutes وشدها نص، ما با شدها، عطاه له تك طر. كان قادر ما يشدها. Non، انا j'aurais aimé، علاه نقول لك c'est une erreur de leur part؟ كون دخلوا au moins 17 20 minutes joueur ولا ما برش كما يقولوا، من بعد قال كنت قلنا لكم بلي لاعب تاع محلي. Locaux ما كاش، mais خلي الناس تشوف. هذا ما كان، ما قلناش هذا grand. وعلاش بن زيه تعطي له rentrant؟ انا فرحت له كي دخل بن زيه، قلت صح، قال نشوفوا هذا الولد اللي صرا عليه هنا، صرا عليه حرحاره، صرا عليه، قلنا نشوفوه. Bon، ماركا but، فرحت له. قال له moi خاطرش لو كان دخل فغولي الاول وماركا كانوا يقولوا نعاود دخل فغولي ماركا، mais حنا نقولوا ماذا بينا يقولوا هاو دخل بن زيه وماركا. حبينا نشوفوا هاد ال jeune. كي زاد دخل هني، واش قلت لك؟ قلت لك c'est une bonne chose نشوفوا هاد الولد، لان جدد راهم يلعبوا، ولكن. L'erreur ما دخلهمش هادو ne serait-ce que نشوفوهم parce que ما عندها حتى معنى كي يدخلوا une seconde, sauf ولا عندها معنى واحد اخرى اللي على بالكم بها انتم. Même علي في الماتش، اسمح لي، في un match très important où tu vas perdre des minutes تقدر ديرها هذه. Par exemple رابح، c'est un truc technique، رابح باش تخسر، بصح انت 2-0. يعطيك الصحة، المقابلة ما فيها. Par exemple حنا شفنا، كنا تكلمنا قبل وقلنا باللي يعني l'adversaire techniquement très faible، كما تكلمتوا قلتوا باللي علي بن شيخ قال لك كان لعبوا l'équipe تاع الهداف يربحوا. Voilà, exactement. رضوان، كنت انا j'aurais، اسمح لي، انا ليا نديهم la veille يلعبوا ونقول لهم زيدوا قعدوا 4 jours، لا خاطر c'est une merveille اللي خلق ربي سبحانه. الليلة هذيك زين beauté تعوموا parce que c'est des vacances, un cadeau, mais باش تقول لي راح نتلعب. L'envoyé spécial تاعهم قبيلة قال باللي اللاعبين، l'envoyé spécial تاع الهداف sur place قال باللي كاين جوج لاعبين، واحد فيهم شوفور، واحد guide. لا، مش l'envoyé spécial، هذاك مناصر قال sur على قناة beIN Sports بانه يعني يتكلموا عن اللاعبين المحليين، قال لك بالك باش يجوزونا le message باللي les joueurs locaux ما عندهمش المستوى حتى في مباراة مثل هذه، بالك حبوا يجوزوا le message هذا. هذا ربما ياكد التصريحات تاع قريشي اللي قال باللي هذو اللي في les plateaux يهضروا على les joueurs locaux، اما على بالهم au fond باللي ما عندناش joueurs. قريشي l'ancien ولا DTN؟ لا، قريشي، نور الدين قريشي دار التصريح اللي قال بلي هذو اللي في plateau يهضروا على les باش ما تكونش la marque. نتكلموا على قريشي المدرب المساعد تاع غوركيف، قال باللي، قال لك هذو les joueurs اللي يجوا من اوروبا جزائريين ثاني، قال لك عندهم مستوى احسن من اللاعبين المحليين، قال لك الوقت يبين لنا. شكون اللاعبين اللي يلعبوا في l'équipe nationale ولا في ال championnat؟ هو هضر en général على les joueurs. لا لا، ما هضرش en général، il faut être honnête dans la vie. Affronter واش راك واحد راح يديك الحبس ولا ما كاين والو. Donc ولا تكلم لي على ابراهيمي، محرز، غلام، زيد واش كان؟ مندي. مندي، شكون قالت؟ غزال، بودبوز. بودبوز. انا نقول لك oui, c'est des joueurs ملاح. دوكا même فغولي برك راهم baisse de forme، كان مليح واحد الوقت في فالونس، دار une saison ولا deux دارها في المستوى سوا سوا صح دارها، ولكن دوك ولا الاخرين لعبوا لتحت قاعدة وحده، خاطرش notre équipe nationale, il faut qu'on dise la vérité، كاين la ligne d'attaque تلعب الفوق وكاين الاخرين يلعبوا لتحت، هذه وحده. ولا نتكلموا على les joueurs لم يجيو من فرنسا، يا même سي قرباج. قال انا. خلاك. قال. انا ماشي بلا هذاك الشيء، انا سقسيت في فرنسا، كاين اللي يلعبوا في des petits clubs لتحت، كاين اللي يروحوا ياكلوا في ال même pizzeria ولا fin du mois جوز responsable يخلص 1000 اورو. Président يخلص. يلعبوا لتحت. كيف يكون يخلص 400 اورو، 300 اورو ولا 500 اورو، يجي هنا يخلص 18,000 اورو؟ انا مانيش نحسد في ال joueurs، mais المستوى تاع certains, la majeure partie des joueurs اللي يجوا من هنا niveau ناقص، ولكن هم يقبلوهم les présidents، نقول لهم صحتكم، mais واحد ما يعطينا une leçon parce que نعرفوا ال football احنا مليح. هذه وحده. ثانيا احنا on refuse، انا نهضر على نفسي، انا on refuse de travailler مع quiconque pour une miette ولا une bouchée de pain ونزيد ندير الخدمات الاخرين. وحنا on est des footballeurs ونتكلموا في les plateaux في هنا وين يحب، نتكلموا على ال football، فهمت؟ وماذا بينا الناس هادو يجيو يتكلمونا على l'équipe nationale، على ce qui n'allait pas depuis X temps. صح ديفونديو غوركوف، صح ما ينجموش يقولوا على غوركوف وين ça n'allait pas، صح ما ينجموش يقولوا، pourtant يقول لك حنا algériens يا اخي وغوركوف français. يا vous êtes algériens, parlez de غوركوف، ماشي على اللي دار مليح، تكلموا عليه على اللي ما دارش مليح. Ils osent pas. حنا on est algériens purs. واضح. حنا juste pour enchaîner واش حبيت نقول لك، l'idée تاعي تاع قبيله، si on voit رضوان les changements اللي داروهم، يعني للاسف اليوم يعني المدرب اللي راهو على راس فريق الوطني ولو يعني intérimaire نبيل نغيس، من المفروض انه يكون يتعاطف شوية مع اللاعب المحلي. ماناش هنا باش نجستيفي ولا باش نقولوا، لكن المباراة تكلمنا باللي مباراة presque شكليه. كي نشوفوا اليوم les changements، نشوفوا غزال خرج دخل في بلاصتو فغولي، بنزيه خرج دخل في بلاصتو هاني. Qui a raté un but presque Tout fait. Tout fait كان قادر وكاين علاه هنا كاين دخول بن دبكة في دقيقة ما الأخيرة. اغتنمش هذه الفرصه باش peut-être il aurait donné la chance à certains، نقولوا par exemple كيما قال هو دمو. دمو par exemple. زيتي على الجهه اليمنى، لما لا؟ Absolument، كان c'était une chance inouïe. هي ماشي قضيه عاطفه، هي قضيه principe et puis encouragement. لازم تشجع اللاعب المحلي. سوداني منين جا؟ سليماني منين جا؟ حليش. بالقروي اللي لعب. بالقروي اللي لعب اليوم. بونجاح et cetera. Parce que اليوم ما شفناش. حنا عندنا produit local، il est ce qu'il est، on connaît le problème، نعرفوا ال problème تاع la formation algérienne، ce qui se fait et cetera، mais كي يكون عندك un bon produit، il faut valoriser. حنا هذا بن دبكة كنا ماشي بلاصتو في الفريق الوطني، يعني تديه ما تديهش. ما ندوش. ولا ديتو و première sélection و dans un match pratiquement acquis لعبوا صح ولا ما تلعبوا. Pour le valoriser. ولا ما تلعبوش. ماشي محال في الصيف هذا هذا ال joueur هذا يقدر يروح. كيما لعب بالقروي راح évoluer. ولا ما تلعبش هاد les joueurs locaux في ماتش كيما هذا تاع السياحه تاع الصح، تلعبوا انت مع الكاميرون. ما راح تلعب. انا نطرح لكم سؤال، يعني اي داخله في عقلكم باللي نغيس هو اللي دار التشكيله، هو اللي دار هذيك، هو اللي قال المدرب وضحك، اسمع علي، sérieusement، وضحك قبيله. يا اخي، sans ordre، sans ordre، خلينا.